يسعد أوقاتكم متابعيني، إن شاء الله تكونوا بألف خير. نبدأ الفيديو بالصلاة على النبي وبسم الله. طبختنا لليوم رح تكون مقالي اللي أكترنا بيعرفها وأكترنا بيحبها. أنا قشرت البطاطا وخرطتها، بعد ما غسلتها حطيتها بالزيت الحامي طبعا، وبعدين قشرت الباذنجان جهزته وقطعته. هلأ مثل ما شايفين حبايبي عم بعمل السلطة، حطيت لها الملح والنعناع اليابس والحمض والزيت البلدي. بتمنى من كل صبية عم تتابعني تحط لي اشتراك ولايك حلو مثلها، وتشارك الرابط مع رفقاتها لحتى تكبر عيلتنا الحلوة. احكولي بالتعليقات بتحبوا هالأكلة ولا لا؟ أنا بصراحة كتير بحبها. واقترحوا علي شو ما بدكن، وصفات، أسئلة، شو ما بدكن، أنا أكيد إن شاء الله رح رد عليكم. واحكولي بالتعليقات شو حابين نعمل أكلات سوا. وهيك كان الشكل النهائي. بتمنى دعمكم من كل قلبي. وهيك بيكون خلص فيديو اليوم، شوف وشكن بخير.